تيركواز بنكهة الأزرق. لاحظوا اللون ودرجة اللون، يعني تيركواز يميل إلى الأزرق. غنحاول ما أمكن ندير مساحة قليلة في السماء، ونخلي ما بين السماء ومنظر الجبل اللي غنرسم واحد اللون أبيض باش يبان لي انعكاس ديال اللون تيركواز في السماء. لاحظوا يعني درجة اللون خفيفة. غنجيب فرشاة مبللة بالماء ونحاول ما أمكن ندمج اللون. الآن غندير التيركواز لتحت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحية مجددة إلى كل أحبابي متابعي الكرام في حلقة جديدة ودرس جديد. قبل ما نبدأ أحبابي، لي طلب إلى كل أحبابي الذين لا زالوا لم اشتركوا إكراما للمحتوى أحبابي وفضلا منكم. اليوم إن شاء الله أسهل طريقة لرسم الصخور والجبال في المناظر الطبيعية بأحسن تقنية، فشدوا معي الرحال وتابعوا معي. وكالعادة تأطير المنظر أو التخطيط، ولاحظوا عبارة عن جبال وصخور كبيرة، ثم أشجار ومياه ومروج تحت وبحيرة كما ترون أحبابي. الآن اللون أزرق وأسود وبنفسجي، غنضيف عليهم اللون البنفسجي باش نخفف اللون نحو البنفسجي. لاحظوا درجة اللون، وضفت عفوا اللون الأبيض باش نخفف اللون. لاحظوا درجة اللون غنديرها لون ظل في الجبل أو في الجبال اللي في المقدمة على مستوى خط الأفق. ودائما لاحظوا درجة اللون أحبابي، ودرجة اللون كما أقول وأكرر تلعب دور مهم في تكوين المنظر الطبيعي وفي تأسيس المنظر الطبيعي باحترافية وبدقة. طلع بفرشاة كيف ما كتشوفوا أحبابي. نقدر ندير فرشاة عريضة، نقدر ندير فرشاة بين يعني متوسطة. المهم ندير الطلاء ديالي ونحاول الحدود ديال اللون تكون دقيقة ومركزة. لاحظوا لون واحد فقط، ما غاديش ندرج اللون في هذا الطلاء ديال اللون ديال الظل، بالتالي غيمشي لون واحد كيف ما كتشوفوا أحبابي، ونمشي بطريقة سهلة وبسيطة. كنحاول ما أمكن نعطيكم الفيديو جاهز وجميل باش تبعوا نزولا عند رغبة أحبابي. لاحظوا إدماج الألوان، الآن الأحمر الأصفر على نفس الطبقة ديال الجبل اللي شتو، كتعطيني لون بني قاتم في اللون الأصفر والأحمر. غندير به التلال اللي غتكون معشوشبة، غتكون فيها أشجار ومروج على الجهة اليسرى. ودائما لاحظوا درجة اللون أحبابي طالع بكل سهولة بأي فرشاة. الآن اللون الأخضر نضيف عليه اللون الأسود، لاحظوا درجة ديال اللون، ثم اللون الأصفر كريم غيعطيني خليط بين غتشوفوا نتوما درجة اللون الآن أحبابي. وغندير الموتيف ديال الأشجار ديال الصنوبر بفرشاة المروحة المائلة كيف ما شفتوا، يعني الشكل ديال فرشاة المروحة اللي ميلتها وصوبتها بيدي. لاحظوا غادي ندير الموتيف ديال الأشجار، ثم ندير الطلاء ديال الغابة اللي غتكون على الجبل على مستوى الجبل. لاحظوا الطلاء سهل جدا كيف ما كتشوفوا بأي فرشاة عريضة بطبيعة الحال باش تعطيني المساحة أكبر في اللون وتسرع لي حتى الوتيرة ديال الطلاء وتسهل عليا المأمورية. كما ترون تجهيز ألوان الظل هو القانون الذي يعني أعمل به في جميع أعمالي. الآن كنحاول ندير لون ظل في المروج اللي كتشوفوا فيها تحت مباشرة، عبارة عن يعني خطوط مسطحة. ثم ندير الآن اللون الأسود والأخضر والأصفر، ونحاول ندمج الألوان يعطيوني هاد الدرجة ديال الأخضر
ندير المروج اللي بطبيعة الحال غتكون مضيئة، كنديرها في البساط. لاحظوا بطلاء سهل، ومرة أخرى بأي نوع من الفرشاة تكون عريضة بطبيعة الحال. لاحظوا الطلاء السهل ما كياخدش مني الوقت وما كيمحنيش، وسهل ما غاديش ندير فيه لي موتيف، غيمشي بطريقة سهلة سلسة كما ترون أحبابي. ونحافظ دائما على ديك المساحة السوداء لتحت لأنها ظل ديال المروج. الآن البنفسجي والأزرق والأحمر والأصفر والأبيض، ولاحظوا درجة اللون الكريم اللي فيه 5 الألوان. غادي نحدد الآن ألوان الضوء في الجبل بنفس الفرشاة خطوط منعرجة، ثم نبدا العمل ديالي الآن بالفرشاة اللي كتشوفوا مسطحة وبضربات مسطحة. كندير الموتيف ديال الجبل ديالي اللي في المقدمة أو على مستوى خط الأفق. لاحظوا طريقة العمل يا أحبابي بسلاسة وسهولة كما أقول دائما. باش تحددوا الموتيف ديالكم ضربوا بالفرشاة وهي مسطحة، ثم تحديد نقط ديال الإضاءة كندير الفرشاة مسننة ونهود بها مسطحة. ولاحظوا حاولوا تشوفوا العملية أحبابي، عملية سهلة بسيطة، يكفي أنكم تكرروا العملية وغادي إن شاء الله بإذن الله تصنعوا الموتيف ديال هاد الضربات اللي كتشوفوا فيها أحبابي. بطبيعة الحال راني قسمت الجبل إلى قسمين، قسم غتكون فيه الإضاءة وقسم غيكون فيه الانعكاس ديال الظل. ولاحظوا درجة اللون فيها 5 الألوان كما شفتوا أحبابي، وكيف ما هو معتاد دائما كتنبثق ألوان الضوء والظل من نفس الألوان اللي كنبني في الأول. لاحظوا الفرشاة الآن غندير الإضاءة في الجبال أو في الصخور اللي على أقصى اليسار في نفس السلسلة ديال الجبل. ولاحظوا الموتيف أحبابي، ولاحظوا العروق اللي كنرسم وكنبني باش نصنع الموتيف ديال الإنارة أو الإضاءة في الجبل. لاحظوا اللون وطريقة التوزيع ديال اللون وكيفية عمل الفرشاة المسننة الرقيقة الجميلة اللي كتعطيني مثل هاد الضربات في مثل هاد الزوايا ضيقة. وكما سبق لي وقلت لكل يعني ضربات فرشاة نوع من الفرشاة غنضيف اللون الأبيض، يعني غنضيء نفس اللون غنضيئو باللون الأبيض ونديرو من الفوق باش يعطيني انعكاس ضوئي على التحاديد والتقاسيم والإضاءة ديال الجبل بنفس الفرشاة دائما بنفس الضربات، إلا أنني كنتعامل معها بسلاسة وما كنعطيهاش مساحة أكبر. نحدد المنطقة ديال الإضاءة فقط وننتقل للزاوية الأخرى. وممكن لكم أحبابي تزيدوا طبقة أخرى مضيئة أكثر. أنا كنحاول نختصر لكم العمل باش تستافدوا يا أحبابي، لأنني أعلم أنكم أنني أثقل كاهلكم بالتقنيات. الآن بنفسجي وأسود وأبيض إضافة للون اللي درتو في الجبل، وغادي نحاول نديرو كانعكاس ضوئي في المنطقة ديال الظل في الجبل. لاحظوا كيفاش غيعطي للجبل وكيفاش غتبان الضربات بنفس الفرشاة وبنفس الضربات والتحديدات ديال لي موتيف اللي في الجبل كتعطي انعكاس ضوئي في الظل كما ترون. ودائما اختيار الالوان المناسبه راه كتلعب دور يا احبابي. لاحظوا من نفس اللون خرجت الالوان ديال الانعكاس الضوئي اللي كاين في الظل باش ينسجم اللون مع لون الظل وتبقى يعني المساحه ديال الضوء باينه ومساحه الظل باينه كذلك بنفس الفرشاة وبنفس الضربات. لاحظوا الآن غنضيف اللون الأصفر على البنفسجي مرة أخرى باش نزيد نقوي اللون نحو الأصفر، لأن كاين انعكاسات ضوئية قوية في المساحة ديال الظل وبنفس الفرشاة. ولكن ما غاديش نوسع نطاق الإضاءة، ضربات أو لسعات فقط
حتى يبقى اللون منسجم وتبان يعني الهيئة ديال الجبل فيها انعكاس وظل وإضاءة وبكيفية معقولة وممنطقة. غنرجع لنفس اللون الأول وغنوزعو على التلال اللي في اليسار باش نبدا مرحلة أخرى ديال الإضاءة. لاحظوا لأن الجبل عاطي انعكاس لهاد الزاوية، خاصو يكون نفس اللون ولكن غامق شيئا ما. البرتقالي الآن بالأصفر والبنفسجي والأحمر وشيء من الأسود والأبيض. وغنبدا ندير في مروج في أسفل الجبل. لاحظوا كتطلع مروج ملونة كتكون في مثل هذه الجبال، جبال أمريكا الجميلة. لاحظوا الضربات غنبقى جاي شيئا فشيئا ونوزع المساحة ديال المروج الحمراء الجميلة بطريقة سلسة وجميلة. ولاحظوا اللون وقوة اللون، ومع ذلك ينسجم مع الألوان الأخرى لأن اللون منبثق منه يعني لون آخر اللي كاين في ألوان الظل في الجبال وفي الصخور. إلا درت برتقالي مثلا بوحدو ما بين أصفر وأحمر ما يعطينيش نفس الانسجام اللي كتشوفوا فيه مع هاد المروج كيف ما كتشوفوا أحبابي. نزيد نعطي للإضاءة أو للون إضاءة بإضافة اللون الأبيض ونديرو في المنطقة الزاوية اللي فيها الظل باش يبان كذلك تما منعكس عليه الظل واللون غامق. ونوزعو بكيفية خفيفة ثم ننتقل منطقة أخرى بفرشاة المروحة وبإضافة اللون الأبيض والأصفر كندير أشجار الصنوبر على المساحة ديال التلال اللي على أقصى اليسار. لاحظوا الضربات العمودية أحبابي، ضربات عمودية. ولاحظوا التوزيع ديال الضربات، كندير سلسلة هرمية ديال الأشجار ونرجع ندير تحتها سلسلة أخرى ونغير اللون بنفس الطبقة ولكن نضيف الأصفر أو الأبيض، نفتح ونغلق نفس اللون باش تبان هناك انعكاسات ضوئية في نفس الزوايا. لاحظوا الضربات. الآن كنضيف اللون الأبيض والأصفر على نفس الزاوية. لاحظوا ثم بالفرشاة المروحة كنضيف اللون الأبيض ونزيدو مرة أخرى ثم نطلع به شيئا فشيئا ونبدل الفرشاة وندير الآن ضربات للمروج بشكل آخر ونطلع بها نحو الأعلى ثم نضيف اللون الأبيض والأصفر باش يتغير اللون لأن في هذه المساحة كاينة الإضاءة واللسعة الضوئية الفوق. ودائما نخلي المساحة ديال اللون الظل تحت اللي كتشوفوا فيه بني تبقى واحد المساحة اللي لاعبة الدور ديال الانعكاس الضوئي. هذاك الظل كيعطيني يعني كيشد لي اللون ديال الضوء ويبين لي الانعكاس والمساحة اللي فيها الانعكاس الضوئي واللسعة الضوئية. لاحظوا التوزيع بكل سلاسة وسهولة أحبابي. كنتمنى تكونوا هاد يعني لحد الآن استوعبتوا طريقة ديال العمل. الآن بفرشاة عريضة وباللون الأصفر والأبيض كنوزع اللون من الفوق كإضاءة وكذلك ما كنوزعوش في نفس في المنطقة كلها ولكن ضربات مرة أخرى اللون الأصفر والأبيض ولكن هذه المرة كندير صخور وأحجار من نفس يعني طينة الألوان ديال المروج. لاحظوا غتكون كذلك معشوشبة وبنفس اللون، لون ربيعي. الآن بفرشاة المروحة كنضيف ما تبقى من الأشجار ديال الصنوبر على مستوى خط الأفق باش تبان لي الأشجار ديال الصنوبر كما ترون. نحاول نحددها ونحدد الموتيف ديالها ونمشي كذلك تحت الأشجار الملونة وندير خط أسود ونطلع بضربات كتبين لي أشجار الصنوبر بضربات سهلة. لاحظوا من التحت إلى الفوق كنضرب بفرشاة المروحة مسطحة
ثم كنضيف اللون البني على اللون الأصفر والأخضر، اللون البني والأخضر على اللون الأصفر، وكندير أشجار الفوق ملونة كذلك من نفس عائلة الألوان الأولى، وكنوزع بفرشاة المروحة. لاحظوا طريقة توزيع أشجار الصنوبر، يعني ما كنكتلش اللون، كندير مساحة في زاوية وكنضيف زاوية أخرى وهكذا. الآن كنضيف اللون الأصفر والأخضر على نفس اللون الأول وكنديرو تحت. إلا لاحظتوا راه اللون كيتدرج شيئا فشيئا، لأن كتبدا الإضاءة كتضرب على الألوان من الفوق إلى التحت. ولاحظوا مساحة اللون في السماء اللي خليت البيضاء كيفاش عطات لي انعكاس، هو اللي غيبين لنا الإضاءة في الأشجار. اللون الأخضر الآن غنختم به في هذه المساحة ديال الغابة اللي كاينة على مستوى الأشجار. اللون الأخضر غيختم لي السلسلة ديال الغابة، وبطبيعة الحال راه كنحافظ على المساحة ديال الظل تحت، تبقى تبان الأشجار واضحة ويبان لون الظل. الآن اللون الأصفر والأخضر، الأخضر بيستاش أو فستقي، غنوزعه في المساحة الخضراء باش تبان هناك مروج صفراء ومضيئة جميلة. لاحظوا ضربات فرشاة المروحة، يعني ما كنضربهاش مسطحة، بل كنجبد الفرشاة من الفوق إلى التحت. والآن كنعكس أو كندير ضربات أخرى، كنضرب مباشرة باش تبان لي الألوان ديال الورود والأزهار والمروج مركزة في المساحة المسطحة اللي كتشوفوا. وممكن نزيد لون آخر بالأصفر والأبيض يكون أكثر إضاءة ممكن لكم، إلا أنني دائما كما أقول وأكرر لا أريد أن أثقل كاهلكم بكثرة الضربات. ضربات خفيفة كتعطي منظر رائع كيف ما كتشوفوا. وأنا دائما كنتبنى السهولة أحبابي، السهولة هي الطريق إلى النجاح، والسهولة هي هي الفن الذي يصل إلى الكل. لاحظوا دابا المساحة ولاحظوا اللون، وغندير مساحة خضراء لتحت تحت الخط الأسود باش يبقى انعكاس سما ضوئي، عاد باش ندير انعكاس الظل في المياه. نضيف اللون الأخضر بفرشاة المروحة، ضربات ديال الأعشاب والحشائش. اللون الأزرق اللي في السماء نضيف عليه اللون الأبيض ونديرو انعكاس مباشرة تحت الجبل في المياه باش تبان لسعة ضوئية ديال لون السماء في المياه بضربات خفيفة عمودية وأفقية. لاحظوا اللون خفيف، ممكن ندير اللون أبيض 100%، ممكن أحبابي باش يعطي لسعة ضوئية قوية، ولكن كما اتفقنا دائما اختار ألوان اللي كتكون يعني لها قابلية في المنظر. الآن باللون الأخضر واللون الأسود قوي غندير لي انعكاس ظلي في المياه بضربات ديال الفرشاة العريضة، ضربات عمودية من الفوق إلى التحت، جرات فقط. لاحظوا الجرات أحبابي، ضربة وجرة تحت تعطيني الموتيف وتبين لي الانعكاس ديال الظل ديال الأشجار أو ديال الغابة في المياه. وخليت ديك المساحة اللي تحت المروج خضراء هي اللي غتبين لي الإضاءة. لاحظوا الطريقة ديال الضربات أحبابي، غنمشي بها إلى أن أنتهي. ضربات جميلة كتبين لي الانعكاس. لاحظوا انعكاس أشجار الصنوبر في مقدمة المروج، وبهكذا يكون منظري الطبيعي انتهى أحبابي. أحبابي في الله، كنتمنى من الله تكونوا استفدتوا من هذه الحلقة. ما تنسوش اللي باقي ما اشتركش يشترك في القناة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.